واحد لاباج فيسبوك بزاف ديال الناس كيهضروا على لو ديتوكس فوريفر. سي دي باك اللي كيتباعوا بحال هكا. فوريفر سي اون مارك امريكان، ولات دابا موجوده في المغرب. نورمالمون ولات موجوده بارتو مي في المغرب ولات بزاف، ولات معروفه. وكنت شفت واحد الفوندور كداير فيسبوك وكيهضر عليه وداير لي فوتو ديال الناس افون ابري، والناس كيفاش كانوا شحال ضعفوا. وفرانشمون جاني سي انورم ان الناس يضعفوا كاع داك الوزن كله في 9 جوغ. دوكو ما تيقتوش، واخا هضر معايا هضرت معاه في واتساب ايتو باش شرح ليا وصفت ليا لي تيموانياج ديال الناس وكلشي، واخا هكاك ما تيقتش، ما نكذبش عليكم جو في با كونفيونس. سيرتو قلت لكم 9 جوغ جاتني بزاف من الناس يطيحوا بحال هكاك. فاش العام اللي فات مشيت في الصيف للمغرب، لقيت مع واحد صاحبتي دايوغ شيماء، سي تو باس بار لا جو تو في ان كوكو، هي اللي نصحتني بيه، لحقاش حتى هي كانت غلاضه زادت شويه في الوزن وجرباتو ونفعها بزاف. وابخي ولات هي خدامه فوريفر، ودابا ولات ماناجر فوريفر، وهي اللي نصحتني به وخديته. مي فاش خديته انا كنت حامله بولدي، دايوغ ما جربتوش. داكشي علاش نقول لكم لي فام اونسانت لي فام اليتونت نورمالمون هادشي كله سي انتردي حتى تولدوا وترضعوا وتساليو. وديك الساعه الا بغيتو تجربوا شي حاجه، وديكو فاش نصحتني بيه قلت لكم خديته مي ما جربتوش. ديك الساعه فاش جيت لفرنسا جربوا راجلي، وهو اللي خدا لو باك الاول، وفي اون سيمين طيحت 8 كيلو. فرانشمون طيحت 8 كيلو في اون سيمين، زعما سي بزاف كاع كوميم، سي مزيان 8 كيلو في اون سيمين. شكون ما كرهاش؟ انا بعدا ما كرهتهاش نزيد نطيحها. المهم نشرح لكم لو باك كيفاش داير. سي ان باك كيجي بحال هكايا، كيكون فيه هاد لو ليفري ديال الكوتشينغ. فوالا كديروا الكوتشينغ راسكم، اللي بيان ديتايي، سي كلشي مكتوب فيه شنو تاكلوا، لي كولاسيون اللي تاخذوا، هاد التريتمون اين ساعات تاخذوا قبل الماكله ولا بعد الماكله، وشحال تاخذوا في النهار. فيه لي زيكزيرسيس اللي تاخذوا، ويا ان بتي طابلو هنايا. فوالا هنا باش ضروري تعبروا لو بوا ديالكم ديال لو بروميير جور، تعبروا لا تاي، لي انش، لي كويس، لي بواترين، لي بغا. المهم بواحد سنتيمتر راه تا هو النيت كيكون فورني في لا بواط. وشاك 3 جور خاصكم تبداو تعبروا وتقيدوا هنايا كاع لي ديتاي باش تشوفوا راسكم واش طيحتوا ولا ما طيحتوش. وحاجه اخرى ان في هذا البروغرام كنصحوا به باش تاخذوا باش تشربوا بزاف ديال الماء، او موا تشربوا 8 ديال الكيسان كبار ديال الماء في النهار. والصراحه الماء راه كيساعد باش بنادم ينقص الوزن، ابار لي ديتوكس ابار هادشي كله، الماء كيساعد بزاف باش يطيح الوزن. حاجه اخرى ان ما درتوش لو سبور فسيغ ريان باش ديروا هاد باش تاخذوا هاد لو ديتوكس فوريفر، لحقاش ضروري ديروا لو سبور. واخا اكزرسيس غير ساهل، دي زاكتيفيتي غير ساهلين. المهم خاصكم تحركوا، واخا غير تطلعوا تنزلوا في الدروج، تخرجوا تمشاو تجريو شويه. باغ كونطخ لي دو بروميير جور لحقاش ما كتكونوش كتاكلوا، كتكونوا كتاخذوا كل هاد لو تريتمون، كتاخذوا لي كولاسيون. حاولوا ديروا دي زيكزرسيس غير ساهلين باش ما تسخفوا ما حتى شي حاجه. فوالا كيما قلت لكم كيجي بحال هكايا لا بواط. هاد لو باك سي ديتوكس، مي ابري كيكون ان باك مانسور بالنسبه للناس اللي كيبغيو يزيدوا يضعفوا. و لو تروازيام باك سي لو ستابيليزاسيون. المهم سي كلشي ها هو ماركي هنايا. انا باقي ما جربتش لو مانسور ستابيليزاسيون، قلت ان شاء الله حتى المور الصيف، لحقاش دابا في الصيف وقفت السبور وقفت الريجيم وقفت كلشي. سي مع لي فاكونس كنخرجوا كناكلوا في الزنقه كنسهروا وهادي، ديكو خليت كلشي، قلت ان شاء الله حتى المور الصيف وعاد نكمل لو سبور و لو ريجيم، وغادي نجرب هاد لي دو باك وابري نعطيكم مون بوين دو فيو ديالي. الوغ لو باك كيما قلت لكم كيكون فيه هذا، كيكونوا هادو هما لي كولاسيون اللي كتاخذوا، كيكونوا فيهم دو بارفان، كاين ديال شوكولا وكاين ديال شوكولا وفاني. بالنسبه للناس اللي غورمون اللي كيعجبهم الشوكولا ياخذوا الشوكولا. انا كنلقى لي ان بو فور لو غو، دوكو ما خديتو ما كملتوش. فوالا الشوكولا انا ما كملتوش، مي هذا فاني كملتو عجبني. فوالا غير هو لو باك كيجي فيه غير واحد، الا بغيتو تزيدو تاخذوا واحد اخر بحال هادو كيتباعوا ديتاي، زعما ماشي اوبليغاتوار تاخذوهم في لو باك. ابري كيكون هذا ديال الويفيرا كيكونوا دو، انا ديجا رميت واحد لحقاش تسال عليا. كيكونوا دو بحال هكايا. هادو حتى هما راه واخا اوفيت هاد لو باك واخا كيتسالى، واخا كتكملوا 9 جوغ كيبقى باقي عندك لو تريتمون، الا بغيتو تزيدو تكملوا سي با غراف.
يعني هاد الالوي فيرا الا بغيتو تبغيو طحنوها مع ميلتشيك ولا مع العصير ديالكم اولا تشربوها بحال هكاك. لو غو لي اغريابل، يعني تقدروا تشربوها غير هكاك. انا كنشربها كتعجبني، يعني ما فيهاش شي ريحه ولا مره اولا، تقدروا تشربوها غير هكاك. كيجي مع هذا فين كتديروا الكولاسيون ديالكم فوالا، باش تديو معاكم الا بغيتو تمشيو للسبور الا كنتو خارجين اولا لي براتيك. وكيكونوا هادو سي لي زاكتيف فوريفر اكتيف، هما هادو فوالا كيكون بلاكات بحال هكايا. الديرنيي كومبريمي هو هذا، سي ديال الشاي الاخضر فوالا. هادشي اللي كيكون في لابواط مع هاد السنتيمتر باش كتاخدوا العبار ديالكم. فرانشمون انا هاد الباك مور ما خديته في اون سيمين جو بونس طيحت اونتر 10 و 12 كيلو. ما بقيتش عاقله اكزاكتومون لحقاش كنت درتو في لو موا دو فان فيفري اللي كنت درتو ديال هاد العام، وكنت طيحت به اونتر 10 كيلو و 12 كيلو. ما عقلتش بالضبط. باغ كونط انا 3 بروميير جور كنبقى لو بوا ديالي ستابل وكنت تخلعت، وكنت كل مره كنعيط لديك صاحبتي مسكينه صدعتها اللي كتقول لي غير صبري دابا تبان لك الريزولطا. وفرانشمون بانت لي الريزولطا. داكشي علاش قلت نشاركو معكم، لحقاش لو بري ديالو جو بونس كيدير ب 26000 ريال ولا 25000 ريال، 120 ولا 130 اورو والله ما عقلت بالضبط. المهم البنات اللي بغاو ياخذوه يشوفوا كيكونوا في لي باج فيسبوك، كيكونوا في انستغرام، كيكونوا لي فوندور